قالت ما تعرفش الشاويات، ما تعرفيناش غاية. والله يا خوتي لا عولت نبندرها قبيل، عولت قسما بالله العلي العظيم، غير جيت متحزمت لها، قسما بالله العلي العظيم نحكم ذاك الداندو نصفق له في وجهه، نفوت ليها هي، يا والله لا عولت نبندرها. هيا راحت بلعت live وراحت، قسما بالله العلي العظيم لا عولت نبندرها. هاي قسما بالله وراس بنتي لا عولت نبندرها، والله العلي العظيم لا عولت نبندرها. حلي live في النهار وتشوف، وقولي لي وراكي وتشوف، حلي live تشوف. نهجرك، قلت لك نهجرك من التيك توك والله العلي العظيم، غير نخرجك منه. قالت لك هضرت معاك شو قانون، هذاك توجه القانون، قانون يشوف في هذيك من نيتك، من نيتك ديوني على هذيك جاجة، يديوني على جاجة. عولت قسما بالله نمرمدك، قسم بالله غير جيت معولة نمرمدها. هيا. يا خوافة. خانزة. قالت قضية تهديد وتعجيل، وكي كانت لابسة deux pièces، علاه ما قلتيش قضية تأجيل وتعجيل؟ قولي. اروحي نهضروا، اروحي نهضروا، غير انا اللي ما قدرتيليش، غير انا اللي ما قدرتيليش، قلت لك نجيك ونضربك وهربتي. هيا حلي live واروحي نهضروا، حلي live واروحي نهضروا، نهضروا. شوف شكون اللي يهرب، انا ولا انت؟ قالت لك انا دينك، انا دينك، كرفتوني على ذيك غير فوتيها ولا يرفدوني على ذيك غير فوتيها. كاع واش دارت في ال live، كاع التصريحات اللي صرحتهم، وكاع كيفاش كانت تحوس عليا وجاية في طاكسي، اللي كانت تقول بلي ما عنديش دراهم وما عنديش باش نصرف و je sais pas quoi. حكمت طاكسي وتحوس عليا، زعما عم بالها رانا عايشين في غابه. قطعوا لي يدنا الدراري. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ فتح لي يدنا الدراري. مرحبا. Non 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 non، ما كاش هذه كاع. قانون هو اللي ياخذ مجراه، ما كان لا فلان لا فلتان. OK، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ كي ما يبقاوش واش يهضروا ولا يدنا الدراري، فهمتني كيف؟ Parce que علاش ما يقدروش يدناو ليا؟ Parce que انا ما كاش واش يحكموا عليا. انا حياتي انا اللي راني مصرحتها في les lives، حياتي الناس كاع يعرفوها، حياتي انا راني جاية حكيتها لكم. على بالكم بالبابته، على بالكم داري تعرفوها كامل، تعرفوا البلاكار واش فيه داخل داري، تعرفوا ولادي، تعرفوا راجلي، انتم هم عائلتي، donc اي حاجة تعرفوها عليا. تحياتي للشعب الجزائري. اي حاجة غلطتها معاكم سمحوا لي بزاف بزاف، بلا كاش كلمة غلطت فيها ولا je sais pas، الله اعلم. Mais باش نطيح من الشعب الجزائري ولا نقعد نهضر des mots vulgaires في وسط الشعب اللي يتفرجني les lives، الله يبارك ما شاء الله، 20,000 K يقعدوا يتفرجوا في العباد، ونهضر n'importe quoi ولا نخرج من فمي كيما هما يقطفوني ويسبوني بالتطياح والشتم، نقعد ن répondi à leur façon، jamais. غير هذه اللي ما تصراش، jamais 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 jamais. انا نحترم الشعب الجزائري. راهي جاي الدخول المدرسي، عسوا بناتكم، عسوا ولادكم، ما تخلوهمش يخرجوا وحدهم، ما تخلوهمش يجوا وحدهم. يخرج لك قدام ال bloc يلعب، طلع عليه من البالكون، طلع عليه من البالكون، هلا طلع عليه من البالكون، يخرج من ال bloc يلعب، تمشي رجلك ورجله، parce que غير الخرجه تاع ال bloc من دار لدار، deuxième étage، troisième étage، يختفي، ما تلحقيش كاع عليه باش تشوفي راه خرج deuxième étage يطير. ردوا بالكم، والله يحفظ لكم وليداتكم ان شاء الله بربي. كارثة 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 بكل مقاييس. هي راهي partout، زعما كي رانا نشوفوا الاخبار، واحد ما يكذبش. تحسبي هادو المشاكل ما هم صارين في الماريكان، ما هم صارين في النرويج، ما هم صارين في السويد؟ راهم صارين، بصح ما يحكوهمش للعلن. بلايص touristiques. انا دروك وحده ندخل نقرا الماريكان صرا فيها ولا السويد صرا فيها ولا النرويج صرا فيها، نخاف. قالت لك كيفاش اللي كيدي بنادم كارولين اكرام، قولي له سلف لي، والله ماني نزيد عليك. انا كيما هكا اللي كيديهم من حياتي. اختي سلفي لي 500 اورو، والله لاني vraiment محتاجه. OK كارولين، تروح ما ترجعش، نلقاها لها سبه، نديرها لها bloque، parce que كي كنت طايحة بيا ما لقيتكش في كتافي. انا ما بيا لا الطيحه، ما بيا لا الكتاف. انا من اللي خلقني رب العالمين وحدي ندمر في هذه الدنيا. سلفي دراهم، عيطي لها قولها الو يا اختي، شوفي والله لا العظيم، شوفي راني محتاجه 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 4 مليون، رجع حالك، شوفي من السما من الارض نجبدها لك نجبدها لك، راني محتاجتها vrai، مزيره فيها vrai. تقول لك OK، تغيب نهار، تغيب يومين، نهار ثالث بلوكيها. تبغي تليكيدي واحد قولي له على الدراهم، والله ماني نزيد عليك. قالت لك حابة نخطبك لخويا يموت فيك. انا كتهضري عليا انا اختي؟ شكون هذه؟ خديجة، خديجة خيدور، كتهضري عليا انا؟ شكون اللي تخطبيها؟ هاكي عليا انا؟ ما بقاليش خطبه ونعاود الزواج ونعاود نحل كرعيه ونعاود نبكر ونعاود نلبس ونعاود نفطر ونعاود نعشي ونعاود نحل كرعيه ونعاود نرقد ونعاود نحل كرعيه ونعاود ندير قهوة تاع الصباح. T'es malade اختي، هاكي باغيتني انا ندير rattrapage تاع الزواج pour la troisième fois. عبادك هبلوا والله هبلوا.